من النبي صلى الله عليه وسلم. هو ده معنى العقيدة يا جماعة، معنى القدس، معنى بيت المقدس، معنى سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. لاحظ أن الله عز وجل لم يقل في البيت الحرام باركنا حوله. هل بارك الله عز وجل حول البيت الحرام؟ لا، المبارك هو البيت الحرام، حدود الحرم في مكة، هو ده المبارك. لكن بيت المقدس باركنا حوله. ما هو حول المسجد الأقصى؟ كل أرض الشام حول المسجد الأقصى. الشام هي سوريا، لبنان، فلسطين، الأردن، لغاية العريش في مصر. هي دي الشام، هي دي الأرض المباركة التي بارك الله فيها. بنص القرآن الكريم. هل حد فيكم فكر في يوم انه أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام ما باركش حوله إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله؟ كل ده نبي يصلي 14 سنة للمسجد الأقصى. الإسراء إلى المسجد الأقصى أيهما أعظم يا جماعة؟ رحلة الإسراء ولا رحلة المعراج؟ إسراء. الإسراء أعظم ولا المعراج؟ إسراء. المعراج لا أعظم من الإسراء. لا، المعراج أعظم من الإسراء. الإسراء هي الرحلة من مكة إلى القدس، ده الإسراء. أما المعراج فهو الرحلة من القدس إلى السماوات السبعة إلى سدرة المنتهى. أيهما أعظم؟ المعراج. خلوا بالكم، الله عز وجل ربط المعراج بالبيت الحرام ولا بالمسجد الأقصى؟ بالمسجد الأقصى. الله ربط الإسراء بالمسجد الحرام، لكنه ربط المعراج الذي هو أعظم من الإسراء بفين؟ بالمسجد الأقصى. يبقى قيمة المسجد الأقصى شكلها إيه؟ كل ده يخليني أقول أن القدس عقيدة. ليست القدس مدينة، ليست مجرد مدينة، لا، القدس عقيدة. ده المعنى الأول.